عسلامة ومرحبا بكم. وصفتنا اليوم مختلفة شوية، باش نعملوا سمك مشوي معاه شوية خضرة على الفحم. خليكم معايا باش تشوفوا الفيديو كامل، وما تنسيوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. هنا حضرت الخضرة، حطيت الذرة وحطيت الفلفل وحطيت الطماطم اللي هما باش نشويهم، وحطيت عليهم شوية ملح بالطبيعة، وبعد فوحت الروبيان وحطيت عليه البهارات، شوية فلفل اسود، حطيت عليه كمون وملح وشوية فلفل مهروش وشوية زيت زيتونه وشوية ملح. ومن بعد حضرت الكاس التاي اللي هو بالطبيعة لازم يكون موجود معانا، كاس تاي اخضر. وبعد مشينا باش نحضروا الفحم باش نشعلوه. بعد ما شعل الكانون باش نحطوا كاس التاي متاعنا يطيب في عقله، وبعد نحطوا الخضرة متاعنا تتشوي الكل بالقدا، نحطوا الفلفل والطماطم والباذنجان والثوم، نحطوهم الكل يتشو. بعد ما يتشو نحطوا الحوت والروبيان اللي هو الكروفيت، كل بلاد شنو يسميوه، نحطهم يتشو. الحوتات حضرت الطاولة، حطيت شوية زيت زيتونة وشوية هريسة، ومن بعد حطيت الزيتون وشوية فلفل، وبالطبيعة حطيت خبز الباجيت اللي ما نستغناوش عليه مع الحوت خاصة. وبعد جات مرحلة كويس التاي، شوية مكسرات، وكملنا القعدة متاعتنا الحمد لله. وبعد آخر مرحلة عملت شوية بخور في الدار باش الريحة تتنحى علينا من ريحة الحوت بالطبيعة.